عندك قل من 14000 درهم وبغيتي سلسلة en diamant تهديها للخطيبه او للزوجة ديالك، اليوم جبت لك جوج من احسن اختيارات واللي ممكن تاخذهم ليها. le modèle الاول un modèle carré واللي فيه des diamants ronds brillants واللي كبار واللي فيه un serti invisible، يعني انه كيبان بحال حجره وحده من بعيد وكيكون اللمعان ديالو واعر بزاف. هاد le modèle la bilière ديالو حتى هي sertie en diamant، يعني كتعطيه un charme واعر. و bien sûr السلسلة Chopard، يعني انها صعيب انها تقطع. وهاد le modèle كيبقى غير ب 13500 درهم. le modèle الثاني العشاق les baguettes، حيت هاد le modèle فيه des diamants ronds brillants وفيه des baguettes. bien sûr le modèle carré وما فيهش une bilière، donc السلسلة داخله نيشان مع le pendentif. هاد le modèle كتجي فيه la brillance واعرة بزاف وكيجي باين في اللبسه ديالو، و bien sûr حتى هو فيه سلسلة Chopard، يعني صعيب انها تقطع. وهاد le modèle كيبقى غير ب 11500 درهم. donc الا بغيتي ت commander واحد من هاد